رئيس الجامعة، وكيفاش نقولوا له؟ نقولوا له ولد اكتيوتو هو. اصله ولد اكتيوتو. سي هشام عامر، مرحبا. مش غريب عليك الكافي اوتو تو؟ لا لا، مش غريب عليا اكتيوتو، كافي اوتو، IFM، والحمد لله sport automobile. صباح الخير الناس الكل ومرحبا بمستمعي IFM وشكرا على الاستضافه. ايوه، donc باش نبداو مباشرة مع les news de la semaine. Donc نبداو بال news à l'échelle internationale. ايوه، نبداو بال news في العالم وباش نمشيو للكوره. نمشيو للكوره. ايوه، الريال جايب الكورة الكراهب. توا les joueurs نتاع الريال normalement يلزم يكون جوهم باهي au niveau motivation. هكا ولا لا؟ ويسوقوا حاجات à l'image نتاع l'équipe و à l'image تاع les joueurs بيدهم. Donc شكون؟ باهي، توا احنا نعرفوا اللي جوارات تاع الكرة كلهم مغرومين بالكراهب، كلهم يحبوا اخر ما صدر في الكراهب. بالنسبة للريال قبل كان عندهم sponsor اودي ولاو BMW. كي نقولوا sponsor معناتها راهو كراهب كادوات، راهو ما يشروهمش، يعطيهم. وكل joueur يختار كرهبة من ال gamme électrique ولا hybride rechargeable. هذيك ما عادش فيها gamme thermique، ما عادش فما hybride rechargeable ولا électrique. عندنا des exemples. اي عندنا. تقول لنا الاسامي توا، vas-y. باهي، grosso modo فما شكون اختار série 5 جديده، وفما شكون اختار XM اللي هو SUV، وفما شكون كلاسيك في ذوقه اكثر مشى plutôt لل série 7 en version électrique اللي هي اسمها i7. باهي، تحب تعرف توا شكون معناتها suivant ال personnalité نتاعهم؟ اعطينا اشهر واحد حسب رايك انت. اشهر واحد، اشهر فماش واحد برك في الريال، فما peut-être زوز ولا ثلاثة مشهورين، مبابي peut-être، بيلينغهام ورودريغو، هذوما ثلاثة اختاروا نفس الكرهبة اللي هي XM. XM، ما نعرفش علاش هكا جات في مخي. XM اللي هي معناتها le gros SUV. le gros SUV. Hybride. اي، hybride rechargeable، صحيح. ال design نتاعو كانه نتاع concept car، وفيه moteur V8، bien sûr hybride rechargeable. سومو يبدا من 140 الف اورو. هاي ما حطوش رواحهم في غرار. Voilà، هذاك cadeau. هما تو كي تشوفهم في النهار قداش يصوروا فلوس. صحيح، برشا حكايات. صحيح. بالنسبة les versions spéciales نتاع ال XM ياخذوا 200 الف اورو. Version spéciale معناتها فما des équipements ولا une série limitée ولا حاجة. زيدنا joueur اخرين. لا، باش نزيد لك مش joueur، خاطر حتى staff خذا. لا، بعد هذاك خليونا هذاك الاخراني l'entraîneur، خاطر l'entraîneur مهم برشا، يظهر لك زاد حتى مخه وين كيفاش يخمم. به، فما joueur تركي وقصير هو قد الطرف، خذا i7، نعرفش كي يطلع في وسطه. شنو يقصد؟ نعرفش كي يطلع في وسطه معناتها كيفاش، en plus صغير في العمر هو، وهي كرهبة quand même تحسها نتاع معناتها un certain âge. Justement انشيلوتي شنو خذا l'entraîneur نتاع ريال حسب رايك؟ هو عمره في الستينات. انا كي نرى معناها كي نغزر له كل normalement يمشي في ال série 5 en version électrique، donc تولي اسمها i5. صحيح، exactement، خذا ال nouvelle BMW i5. شفت توا كيفاش entraîneur؟ علاش قلت لك l'entraîneur راهو مهم برشا كيفاش. لا، خاطر c'est l'image نتاعو في الاخر الكل. صحيح. هاي donc هذاك علاش الريال كيفاش امورها الكروية هي؟ هي توا des hauts et des bas امورها ماهيش au top. كراهب ما عندهمش علاقة بالحكاية. باهي، نمشيو لل news الثانية اللي هو اودي SQ5 deuxième génération. مازالت اودي شاده صحيح في la gamme تاعها العادية، معناها نحكي essence، diesel، hybride وكل، مازلنا في ال classique. Exactement، donc normalement خاطر نتعداو ال e-tron هكا ولا؟ نتعداو، اي، اما توا ولات gamme تاع اودي في les SUV فيها l'embarras du choix، معناتها beaucoup de modèles. D'ailleurs هذايا توا ال Q5 c'est une Sportback، donc فيها ال forme coupé. Coupé من التالي. على حد اللي فات كيما اليوم اللي هو départ نتاع كارلوس تافاريس المدير التنفيذي ل groupe ستيلانتيس. Donc ترى قول لنا شنو اخبارك باش نعملوا tour de table عليها الحكايه، vas-y. باهي، ستيلانتيس، donc اللي ينسى شكون ستيلانتيس، هو ال groupe اللي فيه بيجو، سيتروين. فيات، الفا روميو، لانشيا. 14 ماركه. 14 ماركه. مازيراتي. جيب. جيب، دوج. كرايزلر، اوبيل، ما نساوش اوبيل معاهم زاده. Donc كارلوس تافاريس رئيس مدير العام لل groupe، يتسمى franco-italo-américain groupe، خاطر فيه ثلاثة جنسيات نتاع ماركات تاع كراهب. وهو l'origine portugais. وهو الراجل تافاريس اللي portugais، اما parfaitement francophone، يتكلم بالفرنسي معناتها. امو prof تاع français. امو prof تاع français. Donc قدم استقالته. الاستقالة هذه conséquence نتاع توتر علاقة تاع تافاريس و conseil d'administration. نعرفوا كل groupe نتاع شركات فيه un conseil d'administration اللي دخلوا معناتها في التسيير اليومي نتاعو والتوجه الاستراتيجي. Donc دخلوا disons في ال management و les décisions نتاعو اللي معناتها stratégiques. قبل ما نحكي لكم على المعوض المؤقت نتاعو، حسب رايكم شنو من الاسباب اللي خلته يستقيل؟ ستيلونتيس quand même معناتها poste يحلم به اي عبد. والفترة الانتقالية على رئاسة ستيلونتيس باش يأمنها جون الكان. اللي هو ولد بنت انيلي. صحيح، اللي هو المالك الاصلي. حفيد جوفاني انيلي، عمره 48 سنه. ونذكروا عائلة انيلي هي اللي اسست فيات وهي اللي قاعدة actionnaire في فيات حتى اليوم. Donc حسب رايكم انتم شكون باش يعوضوا؟ مش توا، خاطر توا ça y est عوضوا الكان، اما الكان c'est provisoire. وقتيا التسيير. حسب رايي انا. اي، حسب رايك. تسال فيا انت وتسال في الجمهور تو؟ نسال فيك انت. شو يعمل استاذ؟ تفضل. باش يفكوا واحد من ماركة اخرى ولا لا؟ هاو لا، normalement ينجموا يطلعوا حد en interne. راهو هذا déjà خاطر هو ال groupe ماهوش تفادليكا معناها. Donc باش نقول juste باش نرجع شوية باش نقول لك شكون باش يجي في وقته، باش نقول بعد راهو باش نبداو متفاهمين. كارلوس تافاريس جابوه وقت اللي كانت PSA في مشكلة كبيرة برشا عام 2014 وكانت تشريها دونغ فانغ. Donc الدولة الفرنسية دخلت باش توقف العملية نتاع l'hégémonie نتاع les Chinois. وقفت مع بيجو. وقفت مع PSA وجابت numéro 2 في غونو اللي هو كارلوس تافاريس، خاطر عملوا حاجات كبيرة برشا ومهمة برشا بالنسبة للتطور تاع رونو نيسان من عام 2000 حتى شي لل période اللي هو فيها في 2014. Donc جابوه كانوا متاكدين انه باش il va redresser بيجو بالكدا ويركح لها امورها. D'ailleurs ما مش ركح لها امورها برك، اما عام 2017 شرات اوبيل، معناها توا دخلنا في ال positif، ولينا في الاخضر. كنا في الاحمر، كنا باش نتشريو. ولينا احنا نشريو. مع العلم دونغ فانغ شرات وقتها فيها 18%. Donc هنا الحاجة الباهيه اللي تعديهم للاخضر ولات وسيطروا على كل ما هو ال logistique نتاع les pièces وتفاهموا مع les fournisseurs بالكدا، ومشيت معاهم شوية من الاول امور ال PureTech، وخذاو 3 سنين meilleur moteur de l'année في ال catégorie نتاع من لتر ل 1.2. معناها الامور الكل كانت باهيه. باهيه. وكمل في 2019 دخلوا في négociations مع FCA، مع فيات كريسلر اوتوموبيل، باش يعملوا la fusion اللي اليوم نعرفوها باسم ستيلانتيس. Donc باش ردوا ال constructeur ستيلانتيس، معناها مجموعة ال constructeurs هذوكم، الرابع عالميا، معناها تويوتا، فولكس فاجن، ويجيو هما الرابعين معناها. حاجة مهمة برشا راهو انك تولي الرابع عالميا. Donc المشكل هو شنو؟ وقت اللي تكثر وتولي عندك ثقة في روحك كبيرة برشا وتولي مش معناها تولي مش تتسلطن، معناها اقوى، معناها tyran، معناها مستبد، راهو ينجم يدور عليك الزمن. هو عمل؟ جاي استغل الفرصة في ال période تاع كوفيد، ما ثماش الكراهب وما ثماش les semi-conducteurs. Donc الكراهب اول ما رجع الدنيا تحركت بعد كوفيد، يعمل هكايا غله في الكراهب، وخاصة في امريكا غله في الكراهب وفي بلدان العالم كله. d'ailleurs احنا حتى في تونس تاثرنا. غله في الكراهب زاد، ما تنساش فما des actionnaires في جورتو اللي يحبوا يربحوا راهو. اي. مش décision نتاعو هو وحده. كي كانت تحفونه. Pour faire plaisir. اي، اما كي كانت تحفونه ولات باهيه. اي. فهمت؟ Exactement. في 2024 هذايا وقتاش قعد حتى لين صارت la reprise نتاع l'industrie automobile ورجعت الدنيا لاباس وكل شيء والناس كل ولا عندهم كراهبهم موجودين، دخلت رجعت ال concurrence. Donc كي انت تقعد شاد صحيح في انه الاسوام تقعد غالية وتقعد تغلي في الكراهب، automatiquement باش يصير من بعد ماكش باش تبيع، وكي ما تبيعش يولي عندك stock وتولي تسكر في المعامل. هو تو في الصيف اللي فات راهو صارت له مشكلة كبيرة مع ايطاليا، خاطر بدا يسكر لهم في المعامل وكل شيء. donc الامور معناها الامور رئيس الوزراء الامور sociales. اي، donc ميلوني طلبت سي الكان، قالت له شد علينا السيد هذا، راه باش عمل لي مشاكل في ايطاليا sociales وباش نسكروا المعامل وكل شيء، راهو ينجم تصير كارثة في ايطاليا، مش ناقصين. donc يحكيوا معاه: يا ولدي صلي على النبي، طيح شوية في الاسوام. قال لهم هكاك، ال bourse في سبتمبر طاحت، donc معناها les actions نتاعهم طاحوا، وال chute تاع les ventes مع ال bourse كامل طاحت. مع عنده زاد حاجة اخرى، احنا حتى في المنطقة نتاعنا تغييرات في ال managérial، معناها ينحي حد من الجزائر ينقلوا البقعة الفلانيه، يهزوا من المغرب يحطوا في فرنسا، يهز من فرنسا يحط في المغرب، فهمت؟ معناها ترى اللي ثم برشا تبديل نتاع معناها des instabilité. instabilité، صحيت، managériale اللي باش تخلي الامور ماهيش طياره. donc خلاصه الموضوع في الاخر كي ما لقاوش معاها ثنيه، donc قالوا له خويا تصبح على خير، في الامان والسلام عليكم، ونقطة وارجع للسطر وكهو، خاطر ما عادش لاقين معاه حلول، خاطر ما نساوش راهو مشاكل ال fiabilité تاع الموتورات. هي ما فما حاجة اخرى توا قاعدة تتقال، فما des rumeurs، كي واحد عمل démission فما des rumeurs تخرج يقولوا اللي هما ما حبوش يمشي في التوجه نتاع l'électrique. هو apparemment توا معناتها ماشي في l'électrique على الاخر، وال conseil d'administration ما همش pour برشا، donc فما bras de fer صاير ما بيناتهم في الحكاية هذيا، وذاك علاش معناتها entre autres l'une des raisons de la démission. ما هو اغزر باش هذيك كلمة باش تكمل. خاطر في ال continuité نتاع ال sujet هذايا، خاطر زاد ما تنساش une mauvaise appréciation du marché mondial، خاطر انت تشوف اليوم les Chinois داخلين بالبوا ثقل كبير ياسر في ال marché في l'électrique وكل شيء، وانت ماشي في توجه تحب تعمل l'électrique باش معناها باش تدخل في un bras de fer مع les Chinois اللي هما قويين برشا، alors que انت les prix نتاعك déjà مطلع فيهم، ماكش قاعد تبيع déjà في ال thermique وداخل في l'électrique. معناها c'est un cumul، معناها برشا حاجات دخلوا اللي تخليك انت اليوم tu n'es plus concurrentiel vis-à-vis du marché mondial، vis-à-vis شنو موجود sur le marché. ما تنساش حاجة اخرى زاد، حتى les Chinois ils sont concurrents في ال thermique à part l'électrique، حتى في ال thermique ils sont عندهم اسوامهم. اسوامهم، voilà. c'est pour زاد نكمل في فكرة هشام، انه راهو ما يلزمكش تتسرع، خاطر هو تو اللي صار شنو هو؟ التسرع نتاعو في l'approche électrique. وقت اللي انت تجي تقول ايا توا tout de suite باش النقل، ثم عباد راهو جايين عندهم برشا يمشيو شادين الثنية يجريوا بالكدا بالكدا، وانت تحب تدخل من ال bretelles معناها، فهمت؟ معناها ما يلزمكش تتسرع. حاجة اخرى، مش جايين بكرهبهم، جايين بمعاملهم، ولاو معناها ils vont installer les usines même في l'Europe، معناها جايينك بالمعامل بال l'équipement، ils vont s'installer. وهو بطلوا concurrents directs. ايوا بطلوا راهو، ça y est، قال الدولة الصينية قالت لهم مش لازم تمشيوا لهم، خاطر ال marché صغير، خلينا نقعدوا هاي عندنا l'Asie وعندنا l'Afrique وعندنا l'Amérique latine. في المارشات الكبار. صحيح، ما عرفناش باش نمشيو نقعدوا غاديك، ما يزيدش يحطوا علينا، يحطونا في les taxes والحكايات. l'Europe c'est un marché d'image، حسن لك l'image نتاعك، اما في البيوع ماهوش احسن marché. صحيح، voilà. donc شكون الاسامي؟ اعطينا الاسامي تو اللي باش يشدوا من جيب. اللي باش يشدوا اسامي تلاين انا اللي شفتهم اكثر. بيكا. لا، مش بيكا، شفت اسامي اخرين. عندهم بيكا باش يشد normalement، عنده هذايا في ال short list. شكون من ايطاليا؟ مالديني. طاليان، شكون طاليان؟ والله اللي هو على جيب. c'est des numéros اي. اللي هو في جيب. اللي هو في جيب. Donc هو اللي بصفة عامة c'est des numéros 3 و numéro 4 في les groupes. انا قلت علاش ما يشدش امباراتو؟ امباراتو خاطر هو قديم، ولد بيجو، راهو ولد بيجو، معناه ماهوش جديد، فهمت؟ Donc ينجم يكون هو هو المعوض. صحيت، ويعرف معناه les dessous ويعرف كيفاش. قايد الاسم هذا، قايد تعرفش عليه. امباراتو راهو. امباراتو. باهي، باش نخرجوا احنا توا فاصل صغير مع ال pub، وبعديك باش نرجعوا نحكيو على الفورمولا 1. اي، à tout de suite. اي. Radio number one. EFM. نعود ونعود ونعود، وحكينا لكم قبيلة على départ تاع كارلوس تافاريس من ستيلانتيس، حكينا على nouveauté اودي SQ5 deuxième génération، وحكينا على كراهب الملاعبيه في ريال مدريد مع BMW. Donc تشوفوا هذا الكل en direct على صفحة IFM TV على فيسبوك، ومن بعد تلقاهم زاد على Actu Auto على الفيسبوك. باهي، باش نحكيو على الفورمولا 1. يظهر لي bon، هي الحقيقة في الفورمولا 1 الجمعتين التالي فيرستابين ماكس sacré champion. Donc يقول القائل تو واش نتفرجوا في قطر ونتفرجوا في ابو ظبي؟ فما لعبه اخرى اللي هي classement constructeurs، وما زالت اللعبة ما بين ماكلارين وفيراري. ريد بول franchement je vois pas كان باش ça y est معناها c'est fini. Donc قعدت ماكلارين وفيراري اللعبة ما بيناتهم. اليوم نعرفوا ال classement نتاعهم، شكون معناها favori على الاخر. وما تنساوش اليوم زاد اخر course نتاع هاميلتون مع مرسيدس après des années des championnats اللي هزوا معاها الكل. Donc ولد مرسيدس، ولد ماكلارين. Donc اليوم باش نشوفوه عام جاي في combinaison rouge فيراري. و numéro 44 ولا باش يبدل؟ لا، نتصور il garde le même numéro، c'est un numéro نتاعو ما يتبدلش، فهمت؟ وعندك حاجة اخرى، نشوفوا اليوم les pilotes jeunes، les jeunes pilotes vraiment طالعين على الاخر. حتى ماكس تحسوا par rapport نوريس، par rapport بياستري، par rapport روسل، معناها قاعد فما génération قاعدة تتبدل بالحق طيارة على الاخر. لوكلير، فما زاد خو لوكلير il va faire des essais بعد ال manche بتاع ابو ظبي مع l'équipe فيراري. معناها فما équipe جديدة قاعدة تحضر في الفورمولا. ان شاء الله عام الجاي نشوفوا حاجة خير من السنه، خاطر suspense اكثر. Voilà، ديما نحبوا ال championnat même si ال constructeur زاد فيه goût، mais ديما le champion، ديما le pilote نحبوا تقعد اخر ديما، كيما صارت مع هاميلتون اخر مرة في ابو ظبي وصارت المشكلة كبيرة وكل شيء. Donc ماذا بينا ديما les pilotes هكاكا و ça va. توا تطور كبير في الفورمولا، surtout اللي سمعنا كادياك داخله، اودي زاد عملت، فورد زاد. فورد، معناها برشا. تويوتا دخلت زاد مع هاس، معناها نتصور تويوتا ماهيش خصيصه في الموضوع هذايا، اللي هي دخلت مع هاس باش تاخذ l'expérience نتاع الفورمولا، باش من بعد peut-être تعمل équipe وحدها بكرهبتها هي الخاصة اللي تجري بها في الفورمولا 1. اما تنجم تقعد مع هاس كان معناها يمشيو في ال synergie نتاع الافكار وتقعد ك motoriste تعاونوا image de motoriste خير راهو، حتى من انك تصرف برشا فلوس على surtout توا délicat الامر شويه. علاش؟ على خاطر التوجه في ال recherche développement عند تويوتا على ال partie تاع ال électrique وكل. Donc نتصور انه باش يخليوا رواحهم محميين في حكاية انه يقعدوا ديما ك motoriste، ك image تحفونا برشا، كيما عامله هوندا d'ailleurs. انت تشوف زاك، معناها تويوتا راهو عامله موجه، معناها elle a ravagé tout معناها في ال sport automobile. راهو تشوفها في l'endurance، تشوفها في les rallyes تو WRC. جازو ريسينغ. جازو ريسينغ، تشوفها تو حتى même les karts قاعدة développer في les jeunes، في les karts، في ال drift، في les courses de circuit. معناها تشوف les compétitions اللي تعمل فيهم، ما نشوفوش المغرب، نشوفوا في l'Asie وكل شيء، عندها des championnats propres à elle، معناها في الياريس، في الليلوكس، في الواحد. معناها بالحق قاعدة تخدم في خدمة كبيرة على ال sport automobile. وانا نشوفها بالنسبة لي انا، من نظرتي انا، هذيك الخدمة الصحيحة اللي هي elle montre la fiabilité des moteurs، la fiabilité du constructeur. خاطر وانت تعرف زاك وصبري وواحد وكل شيء، تعرفوا اللي راهو اي modèle de voiture يتلانسا في العالم راهو يبدا من sport automobile، كما كانت قبل شوفرولي كروز. كيفاش تلانسيت شوفرولي كروز؟ وقت عملت في ال WTCC. كيف كيف سيليزي، كيفاش تلانسيت؟ في ال WTCC. معناها برشا كراهب يخرجوا وياخذوا ال succès نتاعهم من sport automobile. Exactement. Donc نرجعوا للفورمولا، تصوراتك اليوم في ابو ظبي شنو باش يصير؟ في ال constructeurs نحكي. في ال constructeurs انا ماكلارين. Donc باش لا لا، ماكلارين عندك بياسري، نوريس، تبارك الله ما شاء الله، الكرهبه ماشية، elle fait des performances. ما تنساش حاجة اخرى، اللي نوريس كان يلعب على titre مع ماكس فيرستابن معناها. هاي كان هو الاقرب معناتها انت. Voilà، هو اقرب. علاش؟ ما تنساش حاجه، خاطر OK pilote زاد يسوق وعنده في يديه كما نقولوا احنا، ما تنساش زاد الكرهبه. الكرهبه تبع 70% نجم نقولوا من. من ال participation في الربح، فهمت؟ donc انا نتصور ماكلارين اقرب. والتوا تتصور انه الكراهب شكون اللي باش يقعد في نفس التوجه نتاعو الكرهبة عام الجاي؟ est-ce qu'ils vont garder فراري؟ علاش مشات توا معناها elle a relancé العملية مع هاميلتون؟ علاه خمموا في هاميلتون باش يجيبوه؟ خمموا في هاميلتون، انا نتصور باش يزيدوا ياخذوا expérience، معناها des infos plus، خاطر هاميلتون تبارك الله ماهوش ناقص، معناها il a trop développé مع مرسيدس معناها الكرهبة، في l'avancement technologique بتاع الكرهبة وكل شيء. donc نتصور باش يزيدوا يحبوا يزيدوا ينوعوا من l'information معناها مع هاميلتون. هاميلتون après tout عنده l'expérience، يجي يزيد يدز مع شارل لوكلير. ما تنساش راهو فما des pilotes يجيبوهم d'expérience باش يدز مع pilote يعاون، خاطر ساينز صغير ماهوش كيما هاميلتون عنده expérience. ساينز décevant. Des hauts et des bas ساينز، معناها ماهوش il est pas stable، مرة يعمل لك حاجة باهيه، مرة يعمل لك حاجة هكاك برا. هاميلتون لا، هاميلتون يجي يعطيك une régularité ويدز مع لوكلير باش الواحد ما تنساش حاجة اخرى. فما حاجة côté اخر راهو يغزروا له les constructeurs، هو المبيعات نتاع ال marketing باش voilà tout ça راهو يعطي دفع، يعطي فلوس، يدخل فلوس، خاطر après tout كلها c'est des budgets énormes، معناها يستحقوا هما، لكن l'image هذيك باش تتحسن. C'est du marketing. معناها marketing، voilà. Donc كيما عملت استون مارتن مع الونزو، معناها شفنا كيفاش وعمل حتى الونزو des courses كبار ياسر، وعباد الونزو الونزو ال fureur نتاع الونزو في اسبانيا وواحد شيء. Donc ça donne tout ça، voilà. باهي، نمشيو لل news chaîne nationale، وباش تحكي لنا توا على ثلاثة حاجات. الجمعة اللي فات عندنا ال course de montagne. Oui. وعندنا البارح صار ال e-gaming. ال finale e-gaming، وان شاء الله والجمعة الجاية باش يكون ال finale نتاع la grande finale du drift. Du drift. Donc هذايا سي هشام عامر، رئيس الجامعة التونسية للسيارات، باش يكمل يحكي لنا. Donc الحمد لله قاعدين نسكروا في ال saison 2024، الحمد لله، و les chiffres parlent d'eux-mêmes. احنا اليوم كي نقولوا 2023، احنا كمكتب جامعي وجامعة السيارات بدينا، مثلا نعطيك titre d'exemple، les chiffres هما اللي يحكيوا علينا. Page معناها les followers sur les pages، les réseaux sociaux، معناها التواصل الاجتماعي، بدينا ب 23,000، on est à 51,000 presque followers organiques، وتعرف شو معناها organique، c'est pas sponsorisé. كيف كيف على الانستغرام، بدينا ب 1700، on est à 8000 توا followers يتبعوا فينا. ما جيتوهمش من الهند ولا حاجه؟ لا لا لا، من الهند لا، من السند. هذوما organiques réels، عباد تتبع فينا، عباد مغرومه يتبعوا فينا من الاردن، من عمان. اليوم احنا كجامعه معناها خرجنا للعالم. كانوا des compétitions كان في عمان واخر هو معناها الكارتينغ. العامين هذوما مشينا للاردن، équipe nationale gaming عمناول، وسنة مشينا سنة لمصر، équipe nationale drift، مشينا عملنا l'équipe nationale karting قطر، les voitures de rallye، عندنا توا خمسة ستة كراهب راليات، عندنا équipe nationale نتاع رالي عملنا معناها. البارح d'ailleurs مشاو عملوا الايامات اللي فاتوا عملوا formation على road map. Voilà، هذيك خدمة قاعدة تتخدم زاك. علاش؟ خاطر توا قاعد les rallyes ما عادش بالورق، الاكثرية كلها ب les tablettes وواحد شيء. Donc قاعدين نفورميو في les pilotes نتاعنا. جاونا اربعة من البرتغال، جاونا من بلغاريا سامحني، اربعة من ايطاليا، زوز من فرنسا، واحد من شقيقتنا ليبيا، اربعة توانسة زاد موجودين. معناها حاجة تفرح على الاخر وقاعدين نخدموا عليها، وهذه ثاني ولا ثالث formation déjà خدمناها سنه. Donc هذه خدمة ال copilote en fait، ال road map. خدمة ال copilote، وحتى ال pilote يجي يتعلم منها، خاطر زاد ما تنساش حاجه، ال copilote يعطي information، لازم ال pilote يقراها. Déjà يقاريها ويفهمها. ي anticiper. ي anticipe، خاطر ال passage des dunes، surtout احنا الصحراء نتاعنا c'était des petites dunettes، معناها تخاف تهبط من dune، لازم تعرف باش تطلع ال dune الاخرى، خاطر تنجم تغرق بيك الكرهبه تقعد غاديكا، فهمت كيف؟ Donc كلها c'est des techniques. حتى الصحراء spéciale في تونس. صحراء spéciale بالحق، ويحبوها برشا، même si برشا ils ont exploité les circuits الكل، mais ديما. فما ال côté نتاع كي تتبدل ال dune من dune بهاك الريح وكل شيء، تتبدل من بلاصة لبلاصه، surtout يحبوا البرمه. وان شاء الله عام الجاي فينيكس نحاولوا باش ندخلوا شوية البرمة باش نجيبوا اكثر des pilotes، خاطر كي تدخل البرمة كيما نقولوا ما يكونوا 60 كرهبه باش يوليو 200 كرهبه، 120 كرهبه، خاطر البرمة محبوبه برشا وصعيبه و c'est professionnel على الاخر. نرجعوا les championnats نتاعنا. احنا الحمد لله سكرنا ال championnat نتاع كارتينغ الجمعة اللي فاتت، سكرنا ال course de montagne والحمد لله تكلت بالنجاح، même si le nombre de voitures ما كانش كبير برشا، vu اللي فما des pilotes لعبنا مع الجزيريه، جاو 50 سيارة من الجزائر، خمسة شاحنات معناها معبين بالكراهب. c'était un succès كبير برشا معناها، وهذه تحسن العلاقة مع الاخوان في المغرب العربي، الجزائر، ليبيا، المغرب. قاعدين نحاولوا نقربوا. نقربوا، voilà، نقربوا، تضافر الجهود باش نخدموا حاجه. sport خاطر باهي راهو، خاطر فيش في حتى تخديم مخ معناها الحقيقه، donc ينجموا العباد يقربوا من غير لا يبداو جو يعملوا جو، الكل ينجموا يطلعوا على الكراهب. هو هذاك l'objectif زاك، علاش احنا رانا نحاولوا جايين نعملوا في جو وعندنا championnat وعندنا اسمنا، خاطر اسم تونس راهو في ال sport automobile بالحق عندنا اسمنا، والعباد تعمل لنا الف حساب في الموضوع هذا. رغم اللي ما عندناش برشا فلوس، معناها نحكي لك معناها ما ثماش كراهب اللي عندهم des sponsors، معناها عباد بمجهودهم يخدموا في الكراهب هذوما. بغرام، مجهودهم بغرام، معناها عباد قاعدة تجبد من جيبهم، من مصروف عائلتها وكل شيء، بغرام قاعدة se déplace، تمشي لك التستور، تمشي لك الزغوين، تمشي لك الصفاقس، تمشي لك السوسه. معناها الحمد لله، معناها بالحق خدمة كبيرة ياسر جباره، ونشكر معناها les commissaires، les officiers نتاعنا، les directeurs de course، المكتب الجامعي الكل اللي يخدموا في البيرو نتاع ال fédération، même si حتى ال coursier نتاع ال fédération، على خاطر فما خدمة قاعدة تخدم، مراسلات وهز وجيب وكل شيء. travail d'équipe. travail d'équipe. وحتى زاد معناها توا راهو لحد اللي ثم برشا تفاعل حتى مع الامن وكل، ولاو الحق تحسهم ولاو في اللعبه. علاش ولاو في اللعبة زكا؟ باش خاطر احنا نعملوا كل مرة كي يصير رالي ولا تظاهرة كيما drift ولا حاجه، نعملوا une réunion de coordination. réunion de coordination نحكيو فيها، نديفلوبيو فيها. شوفوا هيك التظاهرات العشوائية اللي في الشارع، هاو dérapé، هاو كذا كذا كذا. احنا قاعدين نحاولوا de notre côté كجامعه اللي نستقطبوا الشباب هذاك، ندخلوه في les clubs باش تولي يتثقف ويتنظم، وهما بيدهم يخف عليهم الخدمة الامن. donc نحاولوا on coordonne مع بعضنا باش نظام باهي، نظام باهي، نظام باهي باش نوفروا déjà les championnats، معناها le nombre de journées de championnat باش الشباب هذاك يلقى وين بلاصه. الحمد لله اليوم لقينا كارتاج وين نعملوا drift اللي هو يلم برشا معناها مغرومين على الاخر، وبرشا عباد كانوا في الشارع اليوم دخلوا ل les clubs وقاعدين يتنظموا ويحضروا في كراهبهم. واحد علاش؟ خاطر فما une continuité نتاع championnat، فما image قاعدة تتحسن، فما des sponsors قاعدين يعطيو فينا الثقة في الرياضة هذيا. نشوفوا الرياضات الفردية قاعدة تعطي في نتائج، قاعدة تعطي في image كبيره، ما عادش الكورة ديما شادينا كورة كورة كوره. اليوم نشوفوا في الرياضات الفردية تعطي في image كبيره. وعلى قد ما يتنظم راهو، على قد ما حتى les sponsors بيدهم يوليو يدخلوا في اللعبه، خاطر يوليو يقول لك هم منظمين، هم réguliers، او عندهم calendrier واضح، donc انا نجم j'investis. صحيح، j'investis معاهم. باش عملنا في التساكر تو. في التساكر نرجع لكم بعد. تعطينا تساكر. حاجة اخرى، ال sponsor كي يلقاك تنوع من الظهور نتاعو في les médias، شوية تلفزه، شوية راديو. نشكر التلفزة الوطنية على حضورها. شبيك تعديلك دقيقتين في ال journal 8 تاع الليل، c'est important. معناها تعديلك drift و course بال vidéo، c'est très important. اخبار 8 معاهمش لعب. voilà، فهمتني كيفاه؟ donc حاجة اخرى، ولينا نعملوا نخدموا على ال live streaming. اي صح. live streaming معناها اول مرة يصير في ال gaming، اول مرة يصير في الكارتينغ، عمره ما صار، اول مرة يصير في ال drift، اول مرة السنة بديناه في ال circuit Belvédère اللي هو صعيب برشا خاطر les zones ما بين les caméras وكل شيء، mais avec ça on a assuré le maximum de visibilité. الحمد لله اليوم هنا قاعدين نكملوا course de montagne الجمعة اللي فاتت، الحمد لله تكلت بنجاح، وان شاء الله les trois manches نحبوا نعملوهم في الجهة هذيك. نحبوا نقربوا شويه، ما نقعدوش concentrés على تونس، خاطر برشا شباب يقول لك شبيكم شادين في تونس. لا، هنا نجيكم قروان، هنا نجيكم زغوان، هنا نجيكم قفصه، هنا نجيكم دوز توزر. خلي العباد تتغرم ويتلم ال communauté نتاع ال sport mécanique تتلم. البارح عملنا ال finale gaming. نسألك حاجة على حكاية على الكراهب. في ال course de montagne لاحظنا اللي نفس الكراهب اللي يجريو في Tunisia Challenge. Oui. ثم حاجة حكيناها انا وياك عندها سنين، اللي هي la cylindrée نتاع الكراهب. تو الكراهب كل قعدوا بال 1.6. قعدوا بال 1.6، وعام الجاي باش يخرجوا اكثر من 1.6. Voilà، donc توا باش تولي ثم ال catégorisation نتاعهم. علاش؟ نقول لك علاش. عام الجاي وان شاء الله. ما تعطيش الحكاية الكل باش نجيبوك مرة اخرى. لا، هاو علاش. احنا قبل كانوا متخوفين برشا. البلفيدير c'est un circuit يعلمك تسوق، risqué mais يعلمك، يخليك تعرف tu maîtrises ta voiture. السنة l'expérience اللي خذيناها وقت اللي جاوا بحذانا الاشقاء الجزائريين، ونشكر امين العبيدي على الثقة نتاعو وعلى خدمته، خاطر نخدموا في خدمة باهيه برشا. معناها كي جبنا les différentes cylindrées، جبنا 2 لتر، جبنا 4 motrices، جبنا 3 لتر، جبنا التوربو، كل شيء، وجريناهم على circuit البلفيدير، كي نعرفوا كيفاش نعملوا l'organisation وال mise en place نتاع ال circuit، ما فماش خطر، بالحق ما فماش خطر. هذاك علاش ان شاء الله احنا كمكتب جامعي وان شاء الله باش نعملوا عليها réunion، وال directeur de course، directeur technique زاد، نشكرهم برشا برشا على المجهودات اللي يقوموا بها، ظافر بن علي وخليل زغبار. ان شاء الله عام جاي باش نطلعوا، باش نعملوا ال cylindrée كما قلت من ال 1 point حتى ال 1.6، من بعد من 1.6 حتى 2 لتر، 2 لتر، on verra معناها شنو هو les catégories باش نعملوه، mais باش نحلوا. علاش؟ خاطر فما عباد يقول لك انا عندي كرهبه 2 لتر باش نمشي نشري واحده، لا، نحب 2 لتر نجري 2 لتر، OK. ونجموا حتى كان par exemple à titre d'idée، مثلا اذا فما زوز مثلا 2 لتر، je dis n'importe quoi، وفما مثلا 10 1.6 وكعبه 1.4، نجموا peut-être، on verra ça في الجلسة مع les directeurs techniques وال directeur de course، نجريهم مع بعضهم، بعد نعملوا un classement suivant بال cylindrée. كيما في l'endurance 24 heures، الناس الكل تلعب ونعطي، خلي الناس الكل تشيخ وخلي الناس الكل تلعب وخلي الناس الكل تلم الشمل. تتنظم وتلم الشمل، voilà. نرجعوا لل gaming finale باش ما نطولش عليكم برشا. البارح gaming، نشكر هوندا وسي سفيان عجنجي واسكندر بكوري على ثقتهم فينا كمكتب جامعي وكجامعه. سي سليم جرايه. سي سليم جرايه زاد اخونا، donc نشكرهم برشا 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 اللي تفاعلوا معنا البارح ونظمنا ال finale في showroom هوندا، معناها اول مرة تصير في showroom معناها نتاع concessionnaire، وحاجه تشرف برشا، والكرهبه كانت هوندا وكل شيء كان في الاطار نتاع هوندا. اي، d'ailleurs اللعبة Gran Turismo، الكراهب اللي تم اختيارهم الناس كل يسوقوا. في فرد كرهبه، فرد circuit، باش الناس كل à pied d'égalité. Les chronos يبداو مريقلين وكل شيء. والحق ال gaming قاعد ياخذ في succès كبير برشا، tout ce qui معناها console de jeux. ونشوفوا في السعودية قداش مشيت، انا كنت في الاردن وهزينا deux من l'équipe nationale نتاعنا، معناها deux pilotes من l'équipe nationale عطاو des performances. شوفوا فما تطور كبير في tout ce qui circuit. ثم سيطرة نتاع العراق والسعوديه. Surtout السعوديه، والسعودية ماشية في توجه كبير في هذايا tout ce qui jeux électroniques كل شيء، وقاعدة تعمل. اما يظل العراقي هو اللي ربح. العراقي هو ما يعيش في العراق، يعيش في بلغاريا. D'accord. Donc جي غادي، خاطر برشا منهم فما سوريين وفما عراقيين اما يعيشوا لبرا. فهمت. مغرومين. مغرومين، mais حاجة حلوة برشا الحمد لله. البارح finale زاد ال gaming والحمد لله، معناها حاجة حلوة برشا. نشكر كما قلت لك les sponsors كل اللي يوقفوا معنا، ونكملوا بال grande finale ان شاء الله الجمعة الجاية le 15 décembre، la grande finale de drift. Il y aura ان شاء الله ثلاثة بيلوتات من ليبيا ويمكن pilote من الجزائر، وعندنا قرابة 20. International ولا؟ لا، هو شو؟ Régional، régional. Voilà، régional. احنا شفت الشرق الاوسط قاعدين ينظموا في بطولة الشرق الأوسط لل drift وكل شيء. إن شاء الله تكون تونس هي السباقة اللي يكون championnat maghrébin في ال drift. هذايا احنا اللي قاعدين نخدموا عليه كمكتب جامعي. مرة فاتت جبنا جزيريه، مرة هذه جبنا ليبية وبجيبوا جزيريه. كان فما زوز مغاربة جايين زاده في ال manche هذايا، الله غالب ما نجموش، اتصلوا بيا قالوا لي راهو هشام، سي هشام ما نجموش، ونحاولوا نمشيو شوية موريتانيا زاده، donc باش نلموا الشمل، باش نخدموا خدمه. منه زاد احنا ننفتحوا على البلدان الاخرين، خاطر ما نعرفوش راهو موريتانيا وكل، وفي المغرب ما نعرفوش شنو قاعد يصير. بالنسبة لموريتانيا نجم نعطيك، موريتانيا عندهم في دقيقه. اي، في دقيقه. عندهم ال gaming، عندهم ال sim racing وعندهم ال kart cross، هذوما les deux championnats اللي عندهم. D'accord. بالنسبة للمغرب، ان شاء الله نتمناو الشفاء العاجل للرئيس الجامعة المغربية لرياضه السيارات. قاعدين الاكثرية كارتينغ ونقصوا شوية من bon drift، مازال ما رجعوش، ال courses de circuit مازالوا ما رجعوش، mais ان شاء الله نخدموا، تضافر جهود نتاع الاشقاء الكل ونخدموا حاجة مزيانه، وربي يوفق الجميع وان شاء الله. donc مربوحه. نقولوا لك حظ موفق الجمعة الجاية في ال finale championnat drift في circuit تاع كارتاج، في circuit كارتاج. وراهو les billets راهو على معناها تذكرتي، علاش باش نتنظموا شويه، وراهو الفلوس مانيش باش نحطوها لا في جيبنا ولا في جيب الجامعه، راهو باش نطوروا. اذا انت مغروم وتحب، معناها لازمك تخلص. انت اليوم تمشي ستاد تخلص تذكره، تمشي للسهريه تخلص تذكره، تمشي لهون تخلص تذكره، معناها علاش لا؟ ما ينتظروا زاد في ال retour، خاطر هما توا يحبوا يراو شنو وفرنا لهم sur place في ال gradins وكل. نحكي اي تجربه جديده، هي راهي اول مرة تصير، عمرها ما صارت، والبلاصه صعيبة وبرشا حاجات. ان شاء الله بشوية بشويه، راهو كي تتوفر الموارد نتقدموا ونتنظموا، ان شاء الله جاي خير. merci beaucoup، ياخذ بخاطرك. مرحبا بكم انتم بحذانا. زاد merci، هاو استدعاء. donc باش نخرجوا pub صغيرة ونرجعوا باش نحكيو على Geely Tunisie. خليك ديما branché IFM، دنيا احلى، انتي احلى مع احلى راديو ليك IFM. عدنا للسيارات، العالم السيارات مع ال Café Auto. كان معنا هشام حكى لنا على شنو اخر مستجدات الرياضات، عالم السيارات في تونس، من بين الكارتينغ و karting، gaming، circuit، course de montagne، drift و rallye. voilà. six championnats. voilà، وحكي لكم فورمولا 1 زاده. donc اي سيدي، باش نوفيو بال nouveauté في تونس، حاجة مهمة برشا. علاش باش نحكيو على جيلي في تونس؟ على خاطر جابوا toute une gamme de produits جدد، كراهب جدد، اربع كراهب جدد. اي. هكا ولا خمسة كراهب جدد، خمسة كراهب جدد. ومثلها السوتو 10 في تونس. نهار الخميس هذا اللي تعدى جابوا عملوا معناتها présentation. présentation de quatre nouveaux modèles، منهم واحد 100% électrique اللي هو اسمه Geometry C، donc Geely Geometry C. Config باهيه، config باهيه على الاخر، تنرجعوا لها توا. والسوم apparemment il est intéressant زاد. وفما زاد ثلاثة موديلات اخرين. Tugella هذا c'est un SUV coupé 4 roues motrices essence. Essence، 2 litres turbo. 2 litres turbo. 240 chevaux. Starray هذا c'est un SUV familial. Familial، très design، très futuriste، وانا حسب رايي ça va être un succès هذايا. سومو اقل من 130 مليون. صحيت، surtout اللي هو في ال catégorie نتاع الكيا سبورتيج، نتاع هذاك نتاع التوكسون. هافال. هافال H6. سوم و technologiquement معناها bien équipé en termes d'équipement. و design بالحق معناتها حاجة الداخل والبر. شفناش منها برشا. لا لا. لا لا، thermique، لتر 5. يعني لتر 5. باهي، فما نطلعوا شوية في ال catégorie، Monjaro. Monjaro. C'est un SUV premium، الحق premium، مع تنحي له اللوجو نتاع جيلي تضيع، ما تعرفش شنو ال marque. يولي فولفو. En fait, il est basé، انا قلتها فولفو. شفت، سامحوني قاسي، تفضل. هكا نشوف معناها كان ما تجيش تقول لي انت جيلي نقول فولفو، déjà ال calandre تاع تقول لك فولفو. فما ما نساوش اللي جيلي شاريه فولفو عندها تو اكثر من 15 سنه، donc la plateforme نتاعهم CMA هي بيدها اللي في الفولفو، donc ي partage مع فولفو ومع برشا ماركات اخرين، مع بروتون خاطر ماركات تبعينهم، مع Lynk & Co، مع زيكر، مع معناها groupe كامل. كلهم توا ال partage تاع les plateformes ماشي. Les plateformes CMA par exemple، الحاجة باهيه فيها اللي هي فيها l'essence، l'hybride، وتنجم تمشي حتى électrique، فهمت؟ معناها ال modularité نتاعها كبيرة برشا. باهي، المونجارو donc هي هي déjà اكبر واحده. اي، الكبيرة هي معناتها. لاحظنا les finitions نتاعها وال qualité الداخل. Luxe. Irréprochable. Luxe، luxe كبير. تعداو المراحل الاخرى بالحق. شو l'intérieur، التصويره تشوفها. شفت. شفت تصويره. Trois écrans. اي، لا لا، حاجة بالحق، وال qualité، ال qualité نتاع les matériaux كي تشوف الداخل وكل، معناها تغطي كما قلنا احنا اللوجو. ما تنجمش تطلعها شيء ماركة. Sept places ظهر لي، non؟ هي تنجم تكون en 7 places، اما هي هنا config. احنا شفناها 5. اما اي لا و spacieuse وال qualité كما قلت بالحق، معناها حاجات. من بعد كما قلت انت هشام، راهو الاحسن انه يمشيو في ال hybride راهو توا، خاطر l'essence surtout motorisation 2 litres elle est sanctionnée، ما يزيش احنا عندنا ديوانه وكل، donc الاسوام باش يطلعوا. وحاجه اخرى، سامحني باش نقول لكم حاجه، راه التونسي ولا عنده ال notion تاع l'hybride ça y est. علاش؟ خاطر ال consommation يحسها ولا يحس فيها déjà، فما برشا في مكتوب ويحس. اي على الاخر. انا نعطيكم à titre d'exemple، اليوم في الاردن معناها l'électrique علاش il domine؟ خاطر l'essence غالي برشا. راهو تشوف les voitures électriques في الاردن مخك يقف، تقول معناها، وهي لا، c'est juste une question de coût، غالي برشا l'essence، donc tout ce qui est Uber، tout ce qui est taxi، كل ماشيين في l'électrique، حتى العباد. donc تونس قاعدين نتحولوا، c'est vrai، l'hybride ديما يقعد في تونس توا حاجة مهمه. حل من الحلول. اي، حل من الحلول surtout. تونس l'essence زاد تسمى غالي par rapport للجزائر. والليبيا. voilà علاش قلت لك l'hybride توا قاعد relatif. L'hybride قاعد ياخذ في الثنية نتاعو في تونس. باهي، sinon هما جابوا زوز كراهب، peut-être bien deux sédans، peut-être bien يظهر لي مازالوا في l'homologation، اللي هو l'Emgrand وال Preface. Preface، اي، Preface معناتها une grande berline بالحق، معناتها premium على الاخر، design حلو، كيف كيف تغطي les gilets ما تنجمش تعرفها شنو هي. Exactement. On dirait une marque معناتها premium allemande. باهي، احنا عندنا تو باش نتعداو ل l'essai de la semaine. مازلت لنا دقيقة باش نحكي لكم rapidement على ال Fiat Doblo. علاش باش نحكي لكم عليها تو؟ هي c'est نفس الكرهبة، هي وشكون؟ هي والبوجو وسيتروين. صحيت، هي على ال base نتاع ال K9، اللي هي ال Peugeot Partner واللي هي ال Citroën Berlingo، Opel Combo. D'ailleurs في l'Europe تتباع زاد باسم Toyota Proace City، خاطر تويوتا ماخذه من عند ال groupe PSA l'utilitaire نتاعو léger الكل. الحاجة المهمة برشا في الكرهبة هذيا اللي هي elle partage un moteur fiable اللي هو 1.6، وثاني حاجة ثم اللي هي en 3 places، اللي هي حاجة مهمة برشا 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 للعباد اللي يشريوا الكرهبة mixte، معناها يستعملها استعمال professionnel واستعمال عائلي. Donc bien équipée، فيها l'écran tactile 10 pouces، فيها l'instrumentation digitale، بالحق معناها وال qualité globale نتاعها باهيه. انا سالت عليها زكريا، succès في البيوع توا، معناتها قاعدة تخرج بالكدا بالكدا. مطلوبه. خاطر ال qualité globale خرجتها من انها utilitaire، 100% utilitaire، معناها فيها les commandes au volant، فيها ال régulateur de vitesse، فيها ال frein à main automatique d'ailleurs، في على utilitaire، فهمت؟ معناها فازات مش حاجة خصيصه نقولوا. صحيت، و config نتاعها جات باهيه على الاخر، معناها هو هذاك عليه، وسومها il est très concurrentiel، معناها في سوم الاخرين اللي هما اقل équipement منها. هذيك هي الفازة معناها اللي عملوها. Le point le plus important، انا نشوف فيها 3 places. Exactement. بالحق هذيك avantage كبير. Surtout التونسي، خاطر احنا ديما عندنا notion تاع العائله، ويحب يهز ولده، يهز بنته صباح، مرته، dépanner، معناتها حلك برشا مشاكل. Voilà، هاي توا كملنا لكم امور هذه الكل، باش نتعداو الساعة الثانية لكل ما هو نصيحة leasing، assurance، نصيحة في ال mécanique، Lubrifiant. وتا نعملوا بعديك Rubrique نتاع نور. Voilà، rubrique تاع نور، نور هاي بحذانا. هاي يا سيدي، هاي توا نخليكم على الاخبار، نرجعوا ل 11. À tout de suite.